مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. هنالك العديد من الأهالي من يرغبون بتسمية أبنائهم بأسماء تكون جميلة ومتميزة، وقد كثر التسمي بمثل هذه الأسماء الرنانة في وقتنا الحالي، بالرغم من أن العديد من الناس لا يعرفون معانيه. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم سوار. سوار اسم علم مذكر ومؤنث من أصل فارسي كردي، وهم يلفظونه أسوار، وقيل أن معنى الفارس الثابت على ظهر الفرس، الجيد الرمي بالسهام وغيرها، والقائد في الجيش. وأما في اللغة العربية فهو مصدر للفعل ساور يساور، مساورة وسوارا، فهو مساور، والمفعول مساور، جمع أسورة وأساور. يقال ساور خصمه أي انقض عليه، وساوره الشراب أي أسكره، والسوار هو الذي من تدور الخمر في رأسه سريعا، والذي يثب ويعربد على الشراب. ومن الكلاب الجريء على الناس، والأسد الجسور، وطرف الكم في القميص، والحلية المستديرة تلبس في معصم اليد. صفات حامل هذا الاسم: إنسان سريع البديهة ويفكر بأسلوب فيه الكثير من الذكاء والدهاء، واثق في نفسه كثيرا ويتجاهل كل ما لا يستحق، يتميز بالصلابة والقوة في الشخصية مما يجعل الجميع يحترمه، هجومي على من يستفزه ولا يقبل ما فيه إهانة له أو انتقاص من قيمته، يشعر من حوله ببعض من الكبرياء والتعالي في شخصيته. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة محبوبة وتحب الحياة وتبني صداقات كثيرة، صاحبة ابتسامة ساحرة وجاذبيتها خاصة، جريئة في طرح أرائها وصاحبة مبادرات خلاقة، مندفعة بدرجة كبيرة وحادة في طباعها، تتضايق بسرعة من الانتقادات وذلك بسبب حساسيتها المفرطة. وهذه بعض الأبيات الشعرية: سوار الحب في معصم الأيام، سناه يضيء دروب الأحلام، وشم من نور على جيد الزمان، يروي قصة عشق بلا عنوان، سوار من ذكريات عطرة تزين أيامنا المزهرة، يا سوار الأمل في ليل الحياة، أنت رمز الوصل بعد الشتات، درة تتلألأ في سماء القلب، تنير درب المحبة والقرب، سوار أنت وللجمال عنوان، في حروفك تكمن أسرار الزمان. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم سوار؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك، ولا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.